تعلم مع الله، تعلم. ربي احيانا ينحي لك والديك باش يقول لك انا نقدر نعيشك بلا والديك، واحيانا ربي ينحي لك المال لحكمه، ويعطيك احيانا المال لحكمه، وربي ينحي لك الصحة في مرحلة معينة لحكمه منه. احيانا سمانه وانت طايح فراش مريض، سمانه كاملة وانت مريض، وانت تقول والله غير دقدقت، والله غير شفت الموت. ربي عز وجل صرف عليك حوايج بزاف هذيك السمانه. وكان كنت بصحتك راك رحت منا ولا رحت منا، وكاين صرات لك حاجة ولا درت حادث ولا كذا ولا رحت عصيت الله. احنا لا نعلم، احنا جهال ما نعرف والو. الغطاء من الفوق ما شايفينها، انا شايفين عند عينينا برك هنا، ونطلبوا بالعجله، لان الانسان عجول يحب الحاجة العاجلة. انا يحبها الصحة دركا والدراهم دركا والعافية دركا ومسقمه دركا، هكذا نحبوها احنا. بصح ربي عز وجل يعطي لحكمه ويمنع لحكمه ويرفع لحكمه ويخفض لحكمه سبحانه وتعالى. شوف احد.